السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا ان ريفيزيون على البارتي الاولى ديال الماكرو ايكونومي از 2 و غادي نخدموا ان شاء الله بعض لي زيكسيرسيس في هاد لابارتي هادي. دونك ماكرو ايكونومي، اول حاجه كتكون عندنا الفونكسيون دو كونسوماسيون. كنشوفوا لا فونكسيون دو كونسوماسيون، la fonction d'épargne et seuil de rupture et seuil d'épargne. La consommation كتكتب لي على شكل C كتساوي C0 زائد petit c في Y. C هي la fonction de consommation كتكون بدالة H. أول حاجة C0 هي consommation autonome. Petite c هي propension marginale à consommer et Y هو الرevenu. جبالنا في l'exercice Y دي كيكون هو الرevenu disponible. العلاقة ديالو هي Y دي كتساوي Y ناقص T زائد transfert. جبالنا Y يعني عندنا الرevenu national. On a C زائد S كتساوي Y. C قلنا هي la fonction de consommation, S هي la fonction d'épargne et Y est le revenu. Donc باش نعرف la fonction d'épargne ندي la consommation لاتجاه آخر تعطيني S كتساوي Y ناقص C باش نعرفو la fonction d'épargne. PMC propension marginale à consommer هي ما هي إلا اشتقاق la fonction ديال consommation، يعني اشتقاق من la fonction de consommation اللي هي C كتساوي C0 زائد petit c في Y. إلا عملنا لا البريم طبعا كنعملو اشتقاق par rapport à revenu يعني C0 كيمشي لي الزيرو سي في إيكغيك كتبقى لي بي ام سي بروبونسيون مارجينال ا كونسومي كتساوي لي بتيت سي، ديك العدد اللي كيكون مرتبط او مضروب في الغوفوني إيكغيك. بي ام سي بروبونسيون مويان ا كونسومي هي الكونسوماسيون مقسومة على إيكغيك. وإلا كانت عندنا ان اكزرسيس فيه ان طابلو بروبونسيون مارجينال كتساوي هي التغير ديال سي، التغير ديال كونسوماسيون مقسوم على التغير ديال الريفوني. الا كان عندنا ان اكزرسيس فيه ان طابلو ومطلوب منا نخرجو بروبونسيون مارجينال ا كونسومي ما كتكونش عندي لا فونكسيون، ما كتكونش عندي داله ديال الكونسوماسيون باش نعمل لها البريم، باش نعمل لها اشتقاق ونعرف شنو هو البروبونسيون مارجينال. كنعمل هو التغير ديال الكونسوماسيون مقسوم على التغير ديال الريفوني دلتا سي على دلتا إيكغيك. هادشي كامل ان شاء الله غادي نشوفوه في بعض لي زيكسيرسيس غادي نخدموهم في هاد الفيديو. لو سي d'épargne ou de rupture correspondant au revenu où S كتساوي 0. Le seuil d'épargne on calcule Y. Le seuil d'épargne ou de rupture correspondant au revenu بحيث S كتساوي 0. ملي كنسمعوا لو سوي ديبارن اول حاجه خصنا نعرفوا بلي حنا كنقلبوا على الغوفوني اون كالكول إيكغيك، يعني كنقلبوا على الغوفوني اللي بحيث شحال من انيتي نقدر نزيد ليها، اي حاجه زدت فوق منه غادي نبدا ايبارني نبدا ندخر. دونك ديك الغوفوني كيكون كيساوي لي لا كونسوماسيون بحيث ليبارن كيكون عندي زيرو. فوق شحال ما زدت فوق ديك لو سوي ديبارن كنبدا نيبارني كنبدا ندخر. دونك هذه كانت بتيت ريفيزيون سير البارتي الاولى. دونك نشوفوا ليكزارسيس باش اومو تكون واضحه. دونك نبداو باكزارسيس 2 اللي في الاتجاه اليمين. On donne les informations suivantes.
بحيث تي كتساوي زيرو. عطاونا هاد لي زانفورماسيون اللي ملونة باللون الأخضر. إيكغيد إي سي عطاونا بحيث ملي كتكون إيكغيد ألف الكونسوماسيون هي 900. ملي كيكون عندنا إيكغيد 1500 كونسوماسيون 1200. ملي كيكون إيكغيد 2000 الكونسوماسيون هي 1550. و اس و بي ام سي propension marginale à consommer, propension moyenne à consommer, propension moyenne à épargner et propension marginale à épargner. مطلوب منا نعملو لو طابلو كومبليتي لو طابلو. يعني هاد الأعداد حنا عمرناهم بحيث ليكزيرسيس فيه إيكغيد إي سي. كيفاش غادي نعرفو اس ما كانتش عندي مكتوبة، دونك اس كيف ما قلنا اس كتساوي إيكغيد ناقص السي، هاهي العلاقة ديالها. باش نعرف في كل حالة اس شحال كتساوي، دونك في الحالة الأولى غنعمل 1000 ناقص 900 اللي هي 100. الحالة الثانية 1500 ناقص 1200 اللي هي 300. الحالة الثالثة 2000 ناقص 1550 هتساوي 450. دابا حنا خرجنا اس. بي ام سي propension marginale à consommer. propension marginale à consommer قلنا عندنا جوج الحاجات. الا كانت عندي لا فونكسيون ديال كونسوماسيون اللي مكتوبه لي على شكل سي زيرو زائد بتيت سي مضروبه في إيكغيد، كنعمل لاش اشتقاق كتخرج لي هي ديك بتيت سي هو ديك العدد اللي مضروب في إيكغيد اللي مرتبط بالغوفوني. وإلا كان عندي ليكزيرسيس سو فورم دان طابلو هو التغير ديال سي على التغير ديال إيكغيد، هو الدلتا سي على الدلتا إيكغيد. دونك باش نعرف بروبونسيون مارجينال ا كونسومي بالنسبه للحاله الاولى، نعمل التغير ديال سي على التغير ديال إيكغيد. 900 ناقص السي اللي قبل منا، السي اللي قبل منا ما عنديش يعني ناقص زيرو، مقسومه على 1000 ناقص اللي قبل منا اللي هي زيرو. دونك 900 ناقص زيرو على 1000 ناقص زيرو اللي هي 0.9. بالنسبة للحالة الثانية غنعملو التغير ديال سي على التغير ديال إيكغيد اللي هي دلتا سي على دلتا إيكغيد. 1200 ناقص السي اللي قبل منا هي 900 مقسومة على 1500 ناقص الغوفوني اللي قبل منا اللي هي 1000. دونك نعاود كنعملو 1200 ناقص 900 على 1500 ناقص 1000 كتخرج لي هي 0.6. وبالنسبة للحالة الأخرانية كنعملو تاهي التغير ديال سي على التغير ديال إيكغيد. 1550 ناقص السي اللي قبل منا هي 1200 مقسومة على 2000 ناقص الغوفوني اللي قبل منا اللي هي 1500 كتخرج بروبونسيون موين ا كونسومي بروبونسيون عفوا مارجينال ا كونسومي هي 0.7. سالينا propension marginale à consommer. Deuxième propension moyenne à consommer. propension moyenne العلاقة ديالها هي C على Y. هي العلاقة ديالها. قلنا بلي propension moyenne à consommer هي C على Y. C على Y. consommation على revenu. دونك 900 على 1000 0.8. 1200 على 1500 0.8. 1550 على 2000 0.77. هذه بالنسبة للبروبونسيون موين à consommer. Deuxième propension marginale à épargner. propension marginale à épargner. نفس الحالة كيف نعملو نفس الحاجة اللي منا propension marginale à consommer هي التغير ديال S على التغير ديال Y. التغير ديال S
على التغير ديال إكغيد دلتا إس على دلتا إكغيد. دونك 100 ناقص إس اللي قبل منا اللي هي 0 مقسومة على 1000 ناقص الغوفوني اللي قبل منو هو 0. 100 ناقص 0 على 1000 ناقص 0 هي 0.1. بالنسبة للحالة الثانية غنعملو 300 ناقص إس اللي قبل منا اللي هي 100 مقسومة على 1500 ناقص الغوفوني اللي قبل منا هي 1000 غتخرج لي هي 0.4. وبالنسبة للحالة الأخرانية نعملو 450 ناقص إس اللي قبل منا اللي هي 300 على 2000 ناقص الغوفوني اللي قبل منا اللي هي 1500. دونك بروبونسيون مارجينال à épargner غتخرج لي هي 0.3. بقات لي البروبونسيون موين à épargner. بالنسبة للبروبونسيون موين à épargner هي S على Y S على Y. دونك 100 على 1000 هي 0.1 300 على 1500 0.2 و 450 على 2000 هي 0.22. هذا بالنسبة للجدول. إلا كان عندنا ان إكسيرسيس عطاونا فيه إيكغيد إس سي عطاونا فيه معطيات ديال بعض لي غوفوني إلى كونسوماسيون ديالهم وطلبوا منا نحسبوا S et propension marginale à consommer, propension moyenne à consommer, propension marginale à épargner et propension moyenne à épargner. Donc d'abord ندوزو exercice اللي عندنا الاتجاه اليسار. exercice 1 on donne C كتساوي 0.25 إكريد زائد 40. عطاونا la fonction de consommation اللي هي 0.25 إكريد زائد 40. أول سؤال déterminer PMC propension marginale à consommer et propension moyenne à consommer. ملي كتكون عندنا une fonction ما عندنا شي طابلو دونك باش نعرفو propension marginale à consommer كنعملو اشتقاق la fonction ديال consommation. on a C كتساوي 0.25 إكريد زائد 40. propension marginale à consommer هو اشتقاق ديال الكونسوماسيون بارابور إكريد كتساوي هي 0.25 اللي هي بتيت سي. بالنسبة للبروبونسيون موين à consommer هي سي على إكريد. سي هي 0.25 إكريد زائد 40. 0.25 إكريد على إكريد هي 0.25 زائد 40 على إكريد. دونك هذه هي العلاقة ديال propension moyenne à consommer. Cette fonction respecte-t-il la loi psychologique de Keynes? واش هاد العلاقة كتحترم la loi psychologique de Keynes؟ باش تكون كتحترم la loi psychologique de Keynes خاصها تكون PMC propension moyenne à consommer خاصها تكون عبارة عن fonction décroissante. خاصها تكون دالة تناقصية. باش نعرفها واش تناقصية ولا ماشي تناقصية نعملها اشتقاق نعملها الديريفي. pour que C respecte la loi psychologique de Keynes PMC خاصها تكون décroissant باش la consommation تكون كتحترم la loi psychologique de Keynes خاص تكون la propension moyenne à consommer هي une fonction décroissante. Donc نعملو vérification propension moyenne à consommer إلا مثل prime اللي هي 0.25 زائد 40 على إكريد بريم عتساوي لي 0.25 بريم هي 0 1 على إكريد هي ناقص 1 على إكريد مربع طبعا و40 كيبقى عدد ثابت 40 على إكريد مربع طبعا ناقص 40 على إكريد مربع ناقص 40 على إكريد مربع اللي هي أصغر من 0 donc est une fonction décroissante.
PMC est décroissante, alors la fonction de consommation respecte la loi psychologique de Keynes. هذا كان بالنسبة لكيستيون تاني. كيستيون تالت كيقول pour R est égal 500 retrouvez PMC propension marginale à consommer et propension moyenne à consommer. Donc قالوا لنا pour R est égal 500 pour le revenu كيساوي 500 خصنا نوجدو propension marginale à consommer et propension moyenne à consommer. propension marginale à consommer ما كتبدلش مهما يكون y كتبقى كتساوي 0.25 حيت هي اشتقاق من الدالة ديال الكونسوماسيون. دونك propension moyenne à consommer كتبقى كتساوي لي 0.25 مهما يكون y شحال ما كان كيساوي y. بالنسبة ل propension moyenne à consommer العلاقة ديالها اللي حسبتها في الكيستيون الاولاني هي 0.25 زائد 40 y 0.25 زائد 40 على y. نعوض y بالقيمة ديالها تعطيني 0.25 زائد 40 على 500 دونك كتساوي 0.33. كيستيون رابعة ديتيرميني لا فونكسيون ديبارن. حنايا كنا قلنا بلي ليبارن كتساوي لي y موان سي. دونك نحسبو ليبارن كتساوي y موان سي. دونك s كتساوي y نعوض لا فونكسيون دو كونسوماسيون بالقيمة ديالها اللي هي 0.25 y زائد 40. دونك غتساوي لي s كتساوي y ناقص 0.25 y ناقص 40. واحد y ناقص 0.25 y كتساوي 0.75 y ناقص 40. دونك هذه هي لا فونكسيون ديبارن. calculer le seuil d'épargne. question 5 هو نحسبو السوي ديبارن. ملي كنبغيو نحسبو السوي ديبارن دونك ليبارن يكون كيساوي لي 0 ليبارن يكون nul est égal 0. on sait que y كتساوي c زائد s s هي 0 دونك كتبقى لي y كتساوي c y كتساوي c اللي هي 0.25 y زائد 40 y ناقص 0.25 y كتساوي 40. واحد y ناقص 0.25 y كتساوي 0.75 y كتساوي 40. دونك y ما هو إلا 40 على 0.75 اللي هي 53.33. تقدروا تحسبوها بهذه الطريقة ولا تمشيو تعوضوا في العلاقة ديال ليبارن تعوضوا اس بزيرو وتحسبوا y. طبعا حنايا ملي كيكون عندنا لو سوي ديبارن كنكالكيليو كنحسبوا الغوفوني اون كالكول y كيف ما قلنا في الاول ديال الفيديو اون كالكول y. هذا كان بالنسبة للإكزرسيس الثاني. دونك ندوزو autre exercice كيقول une économie fermée se caractérise par c'est la fonction de consommation هي 0.95 y زائد 100. أول question à quel renvoie 0.95 et 100. قلنا في الأول ديال الفيديو قلنا بلي ديك العدد اللي كيكون مرتبط ب y هو propension marginale à consommer. وطبعا العدد اللي كيكون مستقل ما مرتبطش بالغوفوني هو ستين consommation autonome هذيك اللي كنرمزو لها سي زيرو. دونك 0.95 y زائد 100 0.95 هي propension marginale à consommer
إي 100 هي كونسوماسيون أوتونوم، هي سي زيرو. يعني واخا ما يعني عتكونسومي ديك كونسوماسيون أوتونوم. ديك الكونسوماسيون أوتونوم يعني لي مستقلة على الغوفوني، الواحد غيكونسومي، ما يمكنش يبقى بلا كونسوماسيون. بزاف منك غتكونسومي سواء كان عندك غوفوني ولا ما كانش. 0,95 signifie que si le revenu augmente de 1 unité, va augmenter de 0,95 unité. شنو كيعني باللي 0,95 كتعني بلي إذا الغوفوني طلع بواحد unité، لا كونسوماسيون كترتفع ب0,95 unité. إلا بغينا نتأكدو نعوضو مثلا بإيكغيد نشوفوها 10 و إيكغيد 11. إلا عوضنا إيكغيد ب10، 0,95 مضروبة في 10 زائد 100 هي 109.5. ولا زدنا واحد انيتي يعني إيكغيد ترجع لي 11، سي ترجع لي 0,95 مضروبة في 11 زائد 100 كتساوي لي 110.45. إلا عملت 110.45 ناقص 109.5 غادي نجبر بلي الغوفوني ملي عندي غنجبر بلي الكونسوماسيون ملي عندي الغوفوني 11 مرتفعة ب0.95 على ملي كان عندي الغوفوني 10. هذه هي شنو كتعني ديك بروبونسيون مارجينال ا كونسومي. كتعني إذا الغوفوني إيكغيد ارتفع لي بواحد unité، لا كونسوماسيون كترتفع ب0.95 unité. 100 هي لا كونسوماسيون أوتونوم indépendante دي ريفوني، يعني مستقلة على الغوفوني. نشوفو كيسيون تاني. déterminer le niveau de consommation pour R كتساوي 1500 et R كتساوي 2000. دونك نشوفو خصنا نحددو النيفو دو كونسوماسيون ملي كيكون الغوفوني كتساوي 1500. دونك اول حاجه لا فونكسيون ديال كونسوماسيون هي 0.95 إيكغيد زائد 100. الا كان إيكغيد كتساوي 1500، النيفو ديال كونسوماسيون شحال غادي يكون؟ لو نيفو ديال كونسوماسيون هو سي كتساوي 0.95 مضروبه في 1500 زائد 100. دونك سي كتساوي 1525. سي لا كونسوماسيون لورسك إيكغيد كتساوي 1500. دونك هذه هي القيمة ديال سي ملي كيكون إيكغيد كيساوي 1500. السؤال الثالث déterminer la fonction d'épargne. La fonction d'épargne S كتساوي إيكغيد ناقص سي. l'épargne كتساوي إيكغيد ناقص سي. نعوض سي بالقيمة ديالها غترجع لي إيكغيد ناقص 0.95 إيكغيد زائد 100. ننشر ديك ناقص غتعطيني إيكغيد ناقص 0.95 إيكغيد ناقص 100. واحد إيكغيد ناقص 0.95 إيكغيد ما هي إلا 0.05 إيكغيد ناقص 100. وهذه هي لا فونكسيون ديبارن. دونك في الاخر كيقولك كالكولي سو ديبارن، يعني كنعملو إيبارن كيساوي 0. لو سوي ديبارن on considère à épargner إس كتساوي 0. دونك كيكون عندي ليبارن كيساوي لي 0، يعني كتبقى لي إيكغيد هي اللي كتساوي لي الكونسوماسيون فقط. إيكغيد كتساوي سي، دونك إيكغيد كتساوي 0.95 إيكغيد زائد 100 اللي غتعطيني واحد إيكغيد ناقص 0.95 إيكغيد اللي هي 0.05 إيكغيد كتساوي لي 100. دونك إيكغيد هي 100 على 0.05
لي إيكغيك عاد تساوي لي 2000. قلنا عندي إيكغيك كتساوي 0.95 إيكغيك زائد 100. ديك 0.95 إيكغيك كنديها اتجاه آخر، كنجمع 1 ناقص 0.95 غتعطيني هي 0.05 إيكغيك كتساوي 100. دونك إيكغيك هي 100 على 0.05 لي غتخرج لي إيكغيك كتساوي 2000. دونك هاد إيكغيك كيساوي لي كونسوماسيون. شحال ما زدت فوق هاد إيكغيك كنبدا نيبارني. هذا هو المفهوم ديال لو سوي ديبارن. Deuxième autre exercice. Une économie se caractérise par la fonction de consommation T, G, M, X et TR. أول حاجة calculer le seuil d'épargne. كالعادة لو سوي ديبارن يعني اس كتساوي 0 كتبقى لي إيكغيك كتساوي الكونسوماسيون. أول حاجة نكتب لا فونكسيون دو كونسوماسيون اون فونكسيون إيكغيك ماشي اون فونكسيون إيكغيك دي الريفوني ديسپونيبل. هادي أول حاجة نعملها. دونك 0.95 إيكغيك دي زائد 200 إيكغيك دي نعوضها اون فونكسيون إيكغيك. غترجع لي كونسوماسيون كتساوي 0.95 إيكغيك دي هي إيكغيك ناقص تي زائد ترونسفير زائد 200. دونك تي هي 100 et TR 10. غترجع لي 0.95 نضربها في إيكغيك ناقص 100 زائد 10 زائد 200. 0.95 نضربها في إيكغيك ناقص 90 زائد 200. 0.95 إيكغيك ناقص 0.95 نضربها في 90 هي 85.5 زائد 200. دونك لا فونكسيون ديال كونسوماسيون اون فونكسيون إيكغيك هي 0.95 إيكغيك زائد 114.5. باش نعرفو لو سوي ديبارن خص الغوفوني تكون كتساوي لي الكونسوماسيون بحيث ليبارن كيساوي 0. دونك إيكغيك كتساوي 0.95 إيكغيك زائد 114.5. غنجيب 0.95 إيكغيك نتيجة آخر غتعطيني 1 إيكغيك ناقص 0.95 إيكغيك لي هي 0.05 إيكغيك كتساوي 114.5. دونك إيكغيك كتساوي 114.5 مقسومة على 0.05. إيكغيك كتساوي 2290. كيسيون تاني calculer le revenu d'équilibre. باش نحسبو le revenu d'équilibre نستعملو لا ميثود ديال multiplicateur. شنو هي الملتيبليكاتور اللي هو 1 على 1 ناقص 6 توا زائد 6 توا في تيست توا زائد ام صغيرة مضروبة في سي زيرو ناقص بتيت سي مضروبة في تي زيرو زائد بتيت سي مضروبة في ترانسفير زائد جي زائد إكس ناقص ام زيرو. هادي العلاقة كتحفظ هيدا. أي معطى جبرتو في التمرين كنكتبو وأي حاجة ما جبرتهاش كنعملها زيرو. دونك 1 على 1 ناقص بتيت سي. بتيت سي هي ديك العدد اللي كيكون مضروب في إيكغيك اللي كنقولولو بروبونسيون مارجينال أ كونسومي 0.95 زائد بتيت سي اللي هي 0.95 مضروبة في التي صغيرة. نرجعو للعلاقة ديال التي ونشوفو واش فيها شي إيكغيك، واش فيها شي عدد مضروب في إيكغيك، شي نسبة مضروبة في إيكغيك. ما عنديش، عندي تي زيرو. دونك تي توا ترجع لي تكون عندي هي زيرو. ام صغيرة نشوفو العلاقة ديال ام هي 0.3 إيكغيك زائد 50. دونك هي لا بروبونسيون اللي مضروبة في إيكغيك اللي هي 0.3 مضروبة في سي صغيرة. سي صغيرة هو العدد ديال سي صغيرة هي
200 ناقص 0.95 مضروبة سي صغيرة هي 0.95. طبعا سي زيرو هي 200. سي زيرو هي لا كونسوماسيون اوتونوم مستقلة على الغوفوني ناقص بتيت سي اللي هي 0.95 مضروبة في تي زيرو. تي زيرو هو العدد المستقل في لا فونكسيون ديال تي اللي هي 100 مضروبة في 100 زائد بتيت سي اللي هي 0.95 مضروبة في ترانسفير هي 10 زائد جي. شوفوا واش عندنا جي في ليكزارسيس هي 540 دونك زائد 540 زائد اكس هي 250 ناقص ام زيرو اللي هي 50 هي العدد اللي كيكون مستقل على إكغيك. طبعا كيكون تزائد اي حنا في التمرين ما عندناش اي عليها ما كتبناش. دونك نحسبو كلشي. بالنسبة للملتيبليكاتور هي 20/7 مضروبة في 200 ناقص 0.95 مضروبة في 100 زائد 0.95 في 10 زائد 540 زائد 250 ناقص 50 اللي كتساوي لي 854.5. 20/7 مضروبة في 854.5 عتعطيني هي 2441.42. هذا هو الغوفوني à l'équilibre. Question ثالث. C'est l'État décide d'augmenter ses dépenses de 100. Calculer le nouveau revenu d'équilibre. كيقول question إذا الدولة قررت augmenter ترفع ses dépenses ب100 ترفعها ب100. Calculer le nouveau revenu d'équilibre. حسب الغوفوني الجديد. دونك الدلتا إكغيك غتساوي لي كا في الدلتا جي. طبعا جي هي لي ديبونس. دلتا إكغيك هو إكغيك جديد اللي أنا خصني نحسبو ناقص إكغيك ديال ليكيليبر كتساوي كا اللي هو الملتيبليكاتور مضروبة في الدلتا جي. دونك إكغيك بريم ما هو إلا كا في الدلتا جي زائد إكغيك. بالنسبة لك هو الملتيبليكاتور اللي حنايا حسبنا في كيسيون اللي سبق اللي هو 20/7 مضروبة في الدلتا جي هو بشحال ارتفعت هاد لي ديبونس ارتفعت ب100 دونك مضروبة في 100 زائد إكغيك اللي هو 2441.42. نوفو ريفوني غادي يخرج هو 2727.13. Question 4. Dans la situation dernière, calculez x moins m. Que remarquez-vous? خصنا نحسبو في هاد لا سيتوياسيون ديرنيير يعني ملي كيكون الغوفوني هو 2727.13 خصنا نحسبو x ناقص m وخصنا نشوفو شنو كنلاحظو. دونك عندنا إكغيك هي 2727.13 m كتساوي 0.3 إكغيك زائد 50. أول حاجة خصني نحسب إكغيك خصني نحسب m خصني يعني نعوض إكغيك بالقيمة ديالها اللي هي 2727.13. ام عتعطيني هي 0.3 مضروبة في 2727.13 زائد 50. دونك ام هي 8868.139. اكس معطية في ليكزيرسيس هي 250 ناقص 868.139 اللي غتعطيني ناقص 118.139. مادام إكس ناقص إم خرج لي
négatif ناقص 118,133. Donc il y a un déficit de la balance commerciale. كاينة déficit de la balance commerciale. إلا كان العدد خرج موجب كنا غادي نقولو بلي كاينة excédent de la balance commerciale. Deuxième exercice آخر. Une économie que se caractérise par عطاونا la fonction de consommation هي 0.75 y d زائد 50 I est égal à 400 et G est égal à 200. أول حاجة déterminer le revenu d'équilibre. Le revenu d'équilibre أول حاجة نحسبو la fonction de consommation en fonction de Y. Donc Y de D كتساوي Y ناقص T زائد transfert. قلنا بلي l'exercice عندنا فيه la fonction de consommation 0.75 Y de D زائد 50. كنشوفو بلي عندنا Y de D. Y de D هي Y ناقص T زائد transfert. بالنسبة للإكسيرسيس ما عندي لا تي ما عندي لا ترانسفير، دونك نيشان غادي نبدل إيكغي دو تي إيتيغال إيكغيد سي كتساوي 0.75 إيكغيد زائد 50 حيت ليكسيرسيس ما عندي لا تي لا ترانسفير. دونك اون سي كو إيكغيد لي هو الغوفوني أ ليكيليبر كتساوي سي زائد إي زائد جي لي عندي مكتوبين المعطيات اللي عندي في التمرين كنخدم بيهم سي زائد اي زائد جي. دونك سي هي 50 زائد 0.75 إيكغيد، اي هي 400 اي جي 200 كتساوي إيكغيد. نجيب 0.75 إيكغيد من اتجاه آخر ونحسب الباقي. دونك غترجع لي إيكغيد ناقص 0.75 إيكغيد كتساوي 650. دونك إيكغيد واحد إيكغيد ناقص 0.75 إيكغيد هي 0.25 إيكغيد كتساوي 650. دونك إيكغيد هي 650 مقسومة على 0.25 هي 2600. نقدروا نستعملوا لا ميثود ديال ملتيبليكاتور اللي عطاتنا بالنسبه لهاد ليكزيرسيس هي 1 على 1 ناقص سي صغيره نضربها في سي صغيره زائد اي زائد جي. ما عنديش ام ما عنديش اكس ما عندي لا تي ما عندي لا تي لا ترانسفير. دونك غتبقى لي العلاقه عاديه هي 1 على 1 ناقص سي صغيره نضربها سي زيرو زائد اي زائد جي غتساوي لي 1 على 1 ناقص سي صغيرة لي هي 0.75 مضروبة 50 زائد 400 زائد 200 دونك الجواب هو 2600. هذا بالنسبة للكيستيون الأولاني. كيستيون الثاني l'état d'essayer de relancer l'économie et atteindre le plein emploi via une politique budgétaire. Quel est le niveau des revenus si delta G est égal 100. دونك من هاد ليكزارسيس كامل خصنا نعرفو بلي خصنا نجبرو النيفو ديال الريفوني إيكغيد إلا دلتا جي رجعت 100. غادي نستعملو دلتا إيكغيد كتساوي ك في دلتا جي. إيكغيد بخيم ناقص إيكغيد كتساوي ك في دلتا جي. دونك إيكغيد بخيم لي حنا كنحسبو هو ك في دلتا جي زائد إيكغيد افيك ك هو الملتيبليكاتور اللي حنايا حسبنا اللي هو 1 على 1 ناقص سي صغيرة 1 على 1 ناقص سي صغيرة اللي هي 1 على 1 ناقص 0.75 اللي عطاتي هي 4. دونك الغوفوني جديد هو 4 مضروب في 100 زائد دلتا جي هو 100 وهاد 100 هادي.
دلتا جي هي 100 زائد إكغيد à l'équilibre هو 2600. دونك الغوفوني جديد هو 3000. Deuxième dernier exercice fait le vidéo. Soit une économie avec les caractéristiques suivantes. La fonction de consommation هي على شكل C كتساوي 0.6 Y زائد 300 et I هي 100. أول حاجة déterminer l'équation de la demande globale. demande globale هي C زائد I زائد G زائد X. demande globale هي العلاقة ديالها C زائد I زائد G زائد X. بالنسبة للتمرين ديالنا عندنا هي C I I ما عندناش G و X. دونك غتبقى لي demande globale هي C زائد I. demande globale هي 0.6 Y زائد 300 زائد 100. دونك لا فونكسيون أو l'équation de la demande globale غتعطيني هي 0.6 Y زائد 400. بالنسبة إلى عطاونا في إكزيرسيس نحسبو لوفر جلوبال. لوفر جلوبال كيكون هو إكغيد زائد إم. إكغيد زائد إم. أونا لوفر جلوبال كتساوي دوموند جلوبال. لوفر جلوبال قلنا هو إكغيد زائد إم، ولكن حنا في التمرين ما عندناش إم، دونك غتبقى لي هو إكغيد كتساوي الدوموند جلوبال. طبعا حنايا دابا كنحسبو الكيسيون الثاني اللي فيه كالكولي لو ريفوني ديكيليبر اللي كنحسبوها بالعلاقه ديال لوفر جلوبال كتساوي الدوموند جلوبال. إكغيد كتساوي 0.6 إكغيد زائد 400. إكغيد ناقص 0.6 إكغيد كتساوي 400. 0.4 إكغيد حيت عندي واحد ناقص 0.6 هي 0.4 إكغيد كتساوي 400. دونك إكغيك هي 400 على 0.4 هي 1000 si le revenu à l'équilibre. Déterminer, question 3, déterminer la valeur de PMC, propension marginale à consommer, et propension moyenne à consommer à l'équilibre. À l'équilibre. بالنسبة قلنا propension marginale à consommer مهما يكون إكغيد كتكون هي اشتقاق ديال لا فونكسيون ديال كونسوماسيون اللي هي اشتقاق ديال 0.6 إكغيد زائد 300 اللي كتعطيني هي ديك بروبونسيون مارجينال ا كونسومي وديك العدد اللي كيكون مرتبط بإكغيد 0.6 0.6 بروبونسيون مارجينال ا كونسومي. بالنسبة للبروبونسيون موين ا كونسومي هي سي على إكغيد. سي هي 0.6 إكغيد زائد 300 الكل على إكغيد. 0.6 إلا عوضت بإكغيد à l'équilibre هو 1000 غتعطيني هي 0.6 في 1000 زائد 300 على إكغيد اللي هي 1000. دونك بروبونسيون موين ا كونسومي اللي هي 0.9. آخر كيسيون هو كالكولي لو سوي ديبارن. طبعا كنعملو ليبارن كيساوي 0 وبحيث كيبقى لي إكغيد كتساوي الكونسوماسيون. إكغيد كتساوي الكونسوماسيون. إكغيد كتساوي 0.6 إكغيد زائد 300. إكغيد ناقص 0.6 إكغيد هي 0.4 إكغيد كتساوي 300. دونك إكغيد كتساوي 300 على 0.4 اللي هي 750. طبعا ملي كنكونو كنحسبو سوي ديبان كنكونو كنحسبو إكغيد اللي إكغيد فوق منه غادي نبدا ندخر شحال ما جمعت فوق ديك إكغيد كنكون بديت إيبارني في ديك لو سوي ديبارن. إكغيد كيساوي الكونسوماسيون شحال ما زدت فوق ديك إكغيد كنكون كنبدا إيبارني. دونك كنكونو سالينا الفيديو ديال هاد الفيديو. شوفنا فيه ريفيزيون ديال البارتي الاولى ديال ماكرو ايكونومي. خدمنا بعض لي زيكسيرسيس بديفيرون كيسيون بلي كيسيون مختلفين. كنتمنى يكون فيديو
واضح ومفهوم. كنتمنى لكم التوفيق ونسألكم الدعاء.